انا بحبك وعاوزة اتجوزك. انا اتجوز واحد معضم. بنات اركبوا العربية وسيبوا لي العظمة ده، أنا هظبطه. بيقول لي عاوز اتجوزك، نسي نفسه المعفن. ولا لو شفتك بتكلمهم تاني هخليك لحم بس من غير عظم. انا عظمة وانا وحش قوي كده؟ كنت ضربته وكسرت عظمه. ده عيل هلس مش محتاج. انا شكلي فعلا وحش قوي، انا عمري ما في بنت هتحبني. يا ابني قول الحمد لله وحب نفسك هتبقى كويس. هسمع كلام جدي والعب جيم. انت محتاج تمارين من نار، سيب لي نفسك وانا هخليك فورمة. يا رب انا تعبت مش هكمل. شيل يا بطل، ارفع، عاش. عاوزهم يفضلوا يتنمروا عليك. قوم. دبابة، اسد، عاش. واحد. شكرا قوي يا كابتن. عاوزك تروح تكسر الاسد هو والمحل بتاعه. اطلع لي يا اسد، انا هخليك قطة بشعرك اللي شبه البنات ده. انت قد الكلام ده؟ لو مش قده ما كنتش قلته. على الله حكايتك. انا بحبك وموافقه اتجوزك. اوعي زبالة القطط.